انا وانا بعمل الفيديو ده كان بينشرح صدري في كل كلمة برد فيها على تامر، لان الفيديو ده فعلا اظهر ان تامر محترف في الكذب. ولكن اللي شرح صدري اكبر واكتر المفاجأة اللي انت هتشوفها اخر الفيديو عن تامر. نحن نتحدى اهل البدع والاهواء، اهل البدع العقائدية واهل البدع السياسية. انا اقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تامر اللبان ده فعلا انسان مشكلة، انسان كبير في السن، ورغم ذلك يعني انا مش عارف التصرفات اللي بيصنعها. الراجل ده عمل حلقة بيتكلم فيها عن الطريفي، وان المداخلة ظلموا الطريفي وقالوا ان هو مبتدع، وجاب ادلة وقال ان الطريفي بيتكلم بكلام اهل السنة. وتامر عمل ايه؟ خلي بالك، والكلام ده راجعه في الفيديو اللي رديت فيه على تامر. خبى ان الطريفي كفر السيسي. ليه؟ لان تامر عايز هواه، او بيمشي على القاعدة اللي عنده، اكذب عشان تلم مشاهدين. دي القاعدة اللي عند تامر اللي اثبتها ليك اليوم، اكذب عشان تلم مشاهدين. الشاهد طلعت وقلت لتامر يا تامر اطلع اعتذر ان انت خبيت الفيديو ان في الطريفي كفر السيسي. طبعا ما اتكلمش. رحت عامل فيديو تاني، لقيت ان تامر كان في تعليقات مع بعض الناس على قنوات رابعة، فبيقول له عن السيسي ان هو طاغوت. طبعا تامر في الكلام مفيش ادنى مشكلة، يعني اقر الكلام. فقلت لتامر انت كده عندك ان السيسي طاغوت، اطلع وبرأ نفسك. لكن تامر بالقاعدة اللي هو بيأصلها اكذب عشان تلم متابعين، عمل ايه؟ عمل حلقة. طبعا الحلقة دي رديت فيها عليه من قيمة سنة في القناة القديمة اللي هم قفلوها لي. قال لك ان الشيخ ربيع ده هو اللي بيكفر يا جماعة، وجاب ادلة وبدأ. بس قبل ما اقول لك، مش احنا قلنا تامر اكذب عشان تلموا مشاهدين؟ نبدأ نطبق قاعدة تامر على اللي بيصنعوا معاه علماء اهل السنة. انظر. تعالوا بقى اوريكم مين هو التكفيري، بس مش بتعليقات وكلام مشتبه. طيب تعالوا نشوف الشيخ ربيع وهو بيكفر كل حكام الكرة الأرضية. كما هو الواقع الآن إلا في هذه البلاد، كل حكام بلاد الإسلام الآن إما رافضي، إما باطني، إما علماني، كلهم لا عقيدة ولا شريعة. الشيخ ربيع بكل بساطة بيقول لك إن حكام المسلمين الآن إما رافضي، والرافض عند الشيخ ربيع وأتباعه كفار، وإما علماني، والعلمانيين عند الشيخ ربيع وأتباعه كفار، وإما باطني، والباطنيين عند الشيخ ربيع وأتباعه كفار، لا شريعة ولا عقيدة. يبقى أول شيء أتى به تامر، طبعا الفيديو ده تامر قاله بقاله سنين برضه عمال يعيد ويزيد فيه وردنا عليه، لكن اكذب تلم مشاهدين. فأتى بفيديو إن الشيخ ربيع بيقول إن الحكام، هو تامر اللي حلل، بيقول إن الشيخ ربيع عنده العلمانية كفار، يعني هو اللي جاب التكفير. الفيديو ما فيهوش تكفير خالص على فكرة، بل تامر هو عمال يقول الرافضة بيكفرهم المداخلة، العلمانية بيكفرهم المداخلة، وهو عمال يجيب، والفيديو ما فيهوش تكفير. تخيل ان الفيديو ده وتامر عارف، لان رديت عليه قبل كده وبعض الاخوة ردوا عليه، تعرف ان الفيديو ده كذب وقص ولزق على الشيخ ربيع، ورغم ذلك كده تامر اتى به مع علمه انه في قص ولزق، كلام لصق وكلام قص عشان يداري فضيحته في التكفير. واكبر دليل انظر. رافضي، اما باطني، اما علماني، كلهم لا عقيدة ولا شريعة. كما سمعتم، فقبل أن يتكلم الشيخ ربيع المدخلي حفظه الله تعالى اقتطعوا الكلام السابق لهذا الكلام، ثم سكت الشيخ وكتب الكذاب صاحب المقطع كلمة إلى آخره. فما هو الكلام الذي تم حذفه ثم كتب بدلا منه كلمة إلى آخره؟ ثم بدأ الشيخ قائلا كل حكام بلاد الإسلام الآن، ثم سكت وأكمل الكلام بعدها إما رافضي، إما باطني، إما علماني، كلهم لا عقيدة ولا شريعة. فيا ترى ما المناسبة التي كان يتكلم فيها الشيخ وقال هذا الكلام، ثم اقتطعه هؤلاء الكذبة ووضعوه في غير موضعه
وعندما سئل ناشر المقطع عن الشريط أو المحاضرة التي تكلم فيها الشيخ ربيع بهذا الكلام قال: هذا كلام مسرب. الحمد لله أن أهل السنة عندما يتكلمون في البدع وأهلها يأتون بالشاهد واضحا وضوح الشمس في رائعة النهار، وأهل البدع والأهواء كما هو معلوم حالهم أنهم لا ينشرون إلا ما يوافق هواه. أخ وليد الخميس حفظه الله رد على المقطع وقال إن المقطع لما سألناهم من أي محاضرة قالك ده شيء مسرب. طب لو أنت عندك أمانة علمية يا تامر وأنت عارف الفيديو ده اللي أنت جبته رديت عليك فيه قبل كده وأكتر من أخ رد عليك، ورغم ذلك أنت عارف إن في كذب وفي قص ولزق. حتى الشيخ ربيع قال إن هو مفبرك. اصبر معي بس اصبر. خلاص الشيخ ربيع قال إن هو يعني منتجوه وفبركوه. طب أنت يا تامر عارف الأمر ده ورغم ذلك تتعمد الكذب وتأتي به. طيب الأمر بقى اللي هو التاني لما جاب دليل أيضا يقول لك إن الشيخ ربيع جاب فيديو وتامر هو بيجيب الفيديو عارف إن الشيخ ربيع رد، لأن أنت لما بتجمع الفيديوهات هيجيب لك الفيديو اللي قاله الشيخ ربيع ورد الشيخ ربيع عليه، لكن تامر أي مشكلة عشان اكذب تجيب مشاهدين. اسمع ماذا قال. شوف تكفير تاني للشيخ ربيع لحكام المسلمين. أنكم إذا دخلتم في هذه الأشياء ضيعتم الدعوة بين أهل العلم والدعوة إلى الله، ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. بارك الله فيكم. وأنبياء كانوا يريدون في حكومات كافرة ما عندهم إلى الدعوة إلى الله. إبراهيم دولة كافرة ما راح ينافس الكراسي. هنا الشيخ ربيع كان قاعد مع بعض طلبة العلم الليبيين، وبعدين بيسألوه عن العمل داخل الحكومة الليبية، فقال لهم إن دخلتم داخل العمل بالحكومة الليبية وبقى ولي أمركم الحكومة الليبية يبقى أنتوا كده هتضيعوا الدعوة، لأن الحكومة كافرة، الحكومات كافرة والدولة كافرة، يعني كان بيكفر الحكومة الليبية. جاب الفيديو ده وقال لك إن الشيخ ربيع بيكفر حكام ليبيا. يا عم تامر يا اللي بتبحث أنا عارف الفيديو ده واحنا ردينا عليك قبل كده، يعني أنا تعبت. ليه تعمد الكذب؟ الشيخ ربيع هو اللي هيرد ويقول إن ده مفبركينه. اسمع. شيخنا الكريم حفظكم الله، هذا سائل من ليبيا يقول: لقد ظهر منذ فترة تسجيل لكم حفظكم الله تتحدثون فيه عن الدولة الليبية ومجلسها الانتقالي السابق ومؤتمرها الحالي قبل نشوئه، وأصبح أهل البدع والمغرر بهم يتناقلونه بينهم ويوزعونه على عامة المسلمين تحت عنوان الشيخ ربيع يكفر الحكومة الليبية، وعرض على قناتين فضائيتين وهما ليبيا أولا والجزيرة مباشر، مستشهدين به بأن السلفيين وشيخهم يكفرون الحكومة الليبية القائمة. فنود من فضيلتكم حفظكم الله التوجيه والنصيحة للجميع، بارك الله فيكم. فالذي أدين الله به وما عليه السلف الصالح بارك الله فيكم من التحذير من التكفير ومن منهج الخوارج الذين يكفرون المسلمين ويخرجون عليهم يسفكون دماءهم، ولهم وراث في كل زمان ومكان إلى يومنا هذا، ونحن نحارب هؤلاء التكفيريين بنصوص الكتاب والسنة ومنهج السلف الصالح. وما نصب إلي من أن يكفر الحكومة الليبية أعتقد أن هذا كذب علي، وأنه بلغني أنهم تصرفوا في كلامي هذا ودملجوه دملجه المغرضون وأهل الأهواء لينالوا من ربيع ومن إخوانه السلفيين. ومع هذا فإني أذكر المسلمين جميعا وفي كل زمان ومكان أذكر الدول العربية والإسلامية بتقوى الله تبارك وتعالى. ادي الامر الاول في الشيخ ربيع. يبقى اي واحد كان بيسمع تامر اللبان عارف ان تامر الفيديوهات دي قديمه. هات فيديوهات تامر في الرد على الشيخ ربيع وليه حلقه ان ربيع بيكفر الحكام، جاب نفس الفيديوهات واحنا ردينا عليها، يعني شاف الحق ورغم ذلك مفيش ادنى مشكله ان هو يتعمد الكذب ويتقول على الشيخ ربيع، مفيش ادنى مشكله. وليك الحكم. ماذا تقول في فعل تامر الكذاب؟ قصدي تامر اللبان. طيب ويرجع يقول لك اصل انا كابوس. اسمع كده بقول للمداخله انتوا مش قد، انا يا ابني بالنسبه لكم الكابوس. طب اصبر بقى عليه عشان اثبت لكم ان تامر ده فعلا بيقص وبيلزق كذب. ادي الشيخ ربيع. الشيخ رسلان تامر من قيمه فتره
جاب مقطع للشيخ رسلان وقال ان الشيخ رسلان بيتقول على النبي. اسمع تامر. تعالوا نشوف مجموعة من الأخطاء المجمعة، ومش كل الأخطاء لأن الفيديو عشان الفيديو ما يطولش، مجموعة من الأخطاء ومش هنعلق عليها كتير لمحمد سيد رسلان شيخ المحنة لم يتلبس ببدعة قط. محمد سيد رسلان في المسجد ماسك الميكروفون بيتكلم بيقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النعمة صيد والشكر قيد. وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم النعمة صيد والشكر قيد. النعمة صيد والشكر. محمد سيد رسلان حاجة من اثنين، إما بيكذب على النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي قال من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. إذا محمد سيد رسلان يبتدي يجهز نفسه بقى لمقعده في النار. تمام، أدي النقطة الأولى. أو إن يكون محمد سيد رسلان جاهل، يعني أخطأ في الحديث ده أو جاهل، أو يكون أخطأ. فبما إنه أخطأ يعني ماشي كلنا ذو خطأ، بس هل طلع بعديها وقال أنا أخطأت يا جماعة في الحديث الفلاني لما قلته إيه هو حديث ضعيف؟ لا. ممكن؟ لا. أمال إيه؟ مش حديث أصلا. هو قال قال رسول الله مش حديث أصلا. لا في البخاري ولا مسلم ولا في الكتب ولا في طبع حتى ماما نجوى ولا الشيخ الشربيني، مش موجود. طلعوا لنا الحديث ده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النعمة صيد والشكر قيد. ده المقطع اللي جابه تامر وقال انه بيتقول على النبي صلى الله عليه وسلم. تعرف ان المقطع ده يا اخي قصينه ولازقينه للشيخ رسلان، وتامر احمد سعيد رد عليه من سنين والاخوه ردوا عليه، ورغم ذلك تامر اكذب عشان المتابعين وعشان اللايكات. طيب يا تامر يعني هعيدها تاني، شوف الشيخ رسلان لزقوا الكلام ازاي، انظر وركز. قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم النعمة صيد والشكر قيد. بالله عليك واحد فاتح قناة زي كده وبيقص وبيلزق وبيكذب، ده تأمنه ازاي؟ طب اقول لك على حاجة، احنا ممكن نعمل الامر ده. يعني انا في بعض الاخوة جاب كلام لمحمد شمس الدين ولزقوا ان هو قال رسول الله، لكن احنا ما بنحبش الكذب لان احنا عايزين الحقيقة. شوف احنا ممكن نلزق ازاي كلام انتم تتقولوا فيه على النبي صلى الله عليه وسلم. شوف يقول الرسول صلى الله عليه وسلم من أراد أن يعمل إذا بحث عن عمل حلال وجده صعبا. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم من أراد أن يعمل إذا بحث عن عمل حلال. يبقى فيديو اهو بنثبت فيه ان احنا ممكن نعمل زيكم يا كذبة يا كذبة. المفاجأة بقى ان واحد من متابعين تامر جزاه الله خير لما اتكلمت امس عن كذب تامر ومحمد شمس الدين، الراجل اثبت ان تامر فعلا بيقص وبيلزق وبيخبي الحقائق، وهو متابع ليه من سنين. حتى تامر ذكر اسمه والراجل منصف وقال ذكر اسمي. يا تامر اتفضحت قدام متابعينك انت ومحمد شمس الدين، عيب عليكم، عيب عليكم تعملوا كده. ولا اقول لك اكذب تجيب مشاهدين. وانت يا محمد شمس الدين لما تحط الشيخ رسلان كلمه فوقيه خنزير والتاني قائد وتسب الشيخ رسلان، ولما انا عملت فيديو انا حسيت ان انا مفترض اعتذر لان المشايخ دول اسال الله ان يهديهم الى الحق ردا جميلا او يردهم الى الحق ردا جميلا، اعتذرت. لكن انتم فعلا اقول لكم ايه، تعالوا شوفوا الفيديو. صاحب الحساب خلاء له فيه مقام ومقعد، فجئني اليوم بعدما تكلمت عن حالة اعتذار وبيان وبينت ان محمد شمس الدين وتامر بيكذبوا على العلماء وبيقصوا وبيلزقوا، ارسل هذه الرسالة فقال الاخوان الشيخ ماجد الحامدي والشيخ احمد سعيد ال صالح واصحاب القناة المغرب الاقصى والشيخ محمد جراح، اعلن انضمامي لقنواتكم الموقرة بالرغم من تواضعها وقلة متابعها، الا ان لها بالغ الاثر في الصدع بالحقيقة والصواب وكشف تلعب اهل الباطل، ولذلك كتبت لتامر ما يلي: اعلن الغاء اشتراكي للقناة وبين الاخ جزاه الله خير قال انها تتطاول على العلماء الكبار الذي شهد لهم المسلمين، كما ابرأ الى الله مما تفعله يا اخ تامر من اجتزاء واقتصاص والدس على العلماء، حيث ان هذا الفعل به تزييف وحرف للحقيقة، أو المقصود يعني تحريف الحقيقة بعد النزول إلى أصل المقاطع الحقيقية. الله يهديكم، لم أكن أظن أن يصدر منكم ذلك، وحتى لا أجحد ولا يعتقد جاهل أني أكذب علي أو أفتري، فأنا من متابع لتامر اللبان وشمس الدين منذ زمن بعيد، وقد أنزل حلقة
ذكر فيها اسمي أي تامر بعد خلاف مع متحزب بالتعليقات في قناتي. تابع الدقيقة 39 ثانية إلى 10 و30 ثانية. أحببت فيكم الصدق وحب الخير، بوركتم وبورك من عمل. أي الأخ يشكرنا وجزا الله خير، وبيقول إلا العلماء يا تامر ويا شمس. الحمد لله ده أخ منصف. الأخ اسمه خلاء له فيه مقام ومقام، طبعا هو ممكن ما يكونش فيه. أديكم يا كذبة ظلمتم الشيخ ربيع والشيخ رسلان. ليه الكذب؟ ليه؟ وأنا أقول لكم هسيبكم مع دعاء الشيخ رسلان، لعل دعاء الشيخ رسلان. فاللهم إن كان من يقول ما يقول ابتغاء وجهك والتماس مرضاتك فاغفر لنا وله واعف عنا وعنه ووفقنا وإياه لكل خير. وإن كان من يقول ما يقول ويفعل ما يفعل لا التماس مرضاتك ولا ابتغاء وجهك فأرنا فيه آية واقسم ظهره وأعمي بصره وعرضه للفتن. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أسأل الله أن يرد الجميع إلى الحق ردا جميلا، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله.